السلام عليكم، نتوما في ال tutoriel الثالث ديال langage C. هاد ال tutoriel كما قلت في اللي سبق غادي نهضر على الجملة ديال if. هي جملة شرطيه. if هي بحال ال traduction ديالها هي si، الى هاد الشرط اللي بين قوسين صحيح، غادي دير لنا هادشي اللي وسط هاد المعقوفة. المهم قوس ولا معقوفة، غدير هادشي اللي وسطو. اذا خصنا نترجمو هادشي ل l'anglais، حيت l'anglais هو باش مكتوب ال langage. غنديرو if هاد الشرط اللي وسط الاقواس صحيح، اذا غادي دير لنا هادشي اللي كاين هنا. الا ما كانش صحيح، غادي تنقز هادشي اللي كاين الوسط وسير كمل الكود الا كان شي كود من بعد. اذا باش نخدمو، باش نوريكم هاد الجملة اش تصلح، غادي نكري جوج ديال les variables. وحده غنسميها x، int x غتكون تساوي 5 par exemple. غندير وحده اخرى نسميها y غتكون تساوي 8 مثلا. غندير ليه شرط، غنديرو if مثلا 8 الى y الى x صغر من y، اذا فغدير لنا هادشي اللي كاين هنا. اشنو غيدير؟ غيدير printf غي afficher لنا oui x صغر من y، sinon زعما الا ما تحققش هاد الشرط، غادي يدير لنا مثلا printf مثلا non x et مثلا نديرو est égal، غتكون كبر من ولا تساوي y. اذا غادي يجي، اش غادي يدير دابا؟ غادي يقرا la valeur ديال x، غادي يلقاها 5. غادي يقرا la valeur ديال y، غادي يقراها، غادي يلقاها 8. غادي يجي يقلب، غادي يلقى x صغر من y، اذا غادي يدير هادشي هذا، غادي afficher لنا oui x صغر من y. الا ما لقاهاش، غادي afficher لنا، غادي ينقز هادي وغادي afficher لنا non x صغر من او تساوي y. بالمناسبة هادي غات afficha في كاع الحالات، لان غادي نحيدها لان غات afficha في كاع الحالات. غادي ندير مثلا le reste de code مثلا هنايا، زعما هادشي اللي هنايا راه le reste de code، زعما راه نقز هادي. اذا عندنا هنايا x راه صغر من 8، normalement اش خصو يدير؟ خصو ي afficher لنا oui x صغر من y، وعادي afficher لنا le reste de code. غنديرو compile and run. كما تشوفوا هنايا oui x صغر من y، le reste de code. غادي ندير هنايا باش يبان لنا داكشي مزيان، غادي نرجع للسطر، غنعاودها: oui x سميتو صغر من y، le reste de code. مثلا بدلنا، درنا x تساوي 9، غنشوفو واش غادي يدير. x تساوي 9 يعني ان الشرط ما بقاش محقق، يعني انه خصو ينقز هاد الجملة هادي اللي وسط هاد جوج الاقواس. خصو. خص هاد الكود يتنقز ويجي ينفذ لنا عادي بوحده. نشوف واش غادير. كما تشوفوا ها هو afficha le reste de code، يعني ان صاب الشرط ما متحققش، نقز هاد الشيء هذا، نقز هاد الشيء الاخر و afficha لنا ومشى نفذ داكشي اللي بقى في الكود. غادي نشوف دابا جملة اخرى. مثلا نقول ليه باش الا ما كانش هاد الكود ها اشنو غدير، sinon زعما else غادي يدير لنا عاوتاني هادشي اللي ما بين هاد جوج الاقواس لا معقوفات ما عرفتش يقول. المهم غادي يدير لنا print f، يدير لنا print f. نجيو لهنا مثلا نديرو الراء non x صغر من اكبر من او لا تساوي y ونديرو باش يرجع للسطر عاوتاني. اذا هاد المرة اشنو غادي يدير؟ غادي يجي غادي يقلب الشرط، الا كان متحقق غادي afficher هادي، الا ما كانش متحقق غادي afficher هادي وعاد يكمل الكود. مثلا الى مثلا هنايا الشرط ما متحققش ماشي غادي ينقز هادشي كامل وغادي يجي لهنا، غادي ينقز غير هادي وغيمشي ل else يقلب على اشنو فيها و afficher هادشي اللي في else عاد يكمل داكشي اللي فيه الكود. دابا غنشوفو عندنا الشرط ما متحققش، نشوفو اش غادي يدير. non x اصغر من او لا تساوي y، اكبر من او تساوي y، وعاد تيمشي يدير le reste du code. نرجعو نديرو الشرط نحققو، مثلا نديرو هنا 7 يعني صغر من 8 خص يكون الشرط متحقق. نشوفو oui x صغر من y، عاد وتينقز هذيك الثانية وعاد تيمشي le reste du code. اذا نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هذا سميتو. غنديرو بطريقة اخرى هاد المرة. غادي ندير غن créer variable جديدة غنسميها من النوع اللي تترد لنا جوج ديال les valeurs، اما true ولا false booléen كما شفنا المرة اللي فات. غنسميها مثلا condition، غن initialiser ها ب true، مثلا تكون ديما هكا في الاول تبدا ب true كما قلت ديما نساليو بقطيعه. غنجيو لهنا الا درنا if condition تساوي true، اذا غادي دير لنا هادشي. غنكتبو هنايا في البلاصة هادي oui condition تساوي true. هادي non غن copier هادي ون coller ها، انا معكاز فيها ما يعاودها. المهم غنديرو false false false، عاد يكمل le reste code. غادي نديرو exécuter كما تشوفوا oui condition تساوي true، حيت عندنا condition هنايا تساوي true، اذا غادي afficher لنا هاد ال message وغادي ينقز هاد الثاني وغادي يمشي le reste du code. غادي نشوفوا الا بدلنا ليه true false غادي يمشي يقلب غادي يلقاها false. لا غندير غنحيد هاد true من هنايا، غندير الى condition if condition، الى لقى condition تتساوي true راه غادي يدير. بلاتي نجرب بعدا. ها هي الا ما نديروش ليه هنا، الا كانت ال variable على شكل booléen ما تنكتبوش ليه تتساوي true ولا تتساوي false. الا درنا ليه if condition زعما الا كانت condition زعما الا كانت صحيحه غادي ينفذ هادشي، else غادي ينفذ هادشي، الا كانت خاطئه غادي ينفذ هادشي. بلا ما نحتاجو نكتبو ليه الا كانت تساوي true ولا تساوي false، غنكتبو ليه السمية ديال ال variable، هو غادي يعرف شنو يدير بها. غنشوفو دابا. Non condition égale false. مزيان دابا ال programme. اذا نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد الجملة ديال if، وراه تتستعمل بزاف بزاف في les programmes. نشوفوكم في tutorial ان شاء الله اخر ان شاء الله. ما تنساوش تابوناو في la chaîne، وما تنساوش تاجوتي des commentaires، ونشوفكم.